سلام حبيباتي، كدايرين؟ شخباركم؟ كنتمنى تكونوا بالف خير. اليوم بغيت نبارطاجي معكم واحد كيكه ديال المول ديال بيم سيترون، كتجي رائعه وكنتمنىكم تجربوها. اول حاجه عندي 3 البيضات، عادي جبتهم قبل من الثلاجه. ضروري البيض انه خاص يكون على درجه حراره المطبخ. الا بغيتو البنات يصدق لكم الكيك عفوا، ديما خاص يكون على درجه حراره المطبخ. تما راه خديت 3 البيضات، غنزيدهم كأس سنيدة، تما راه تقريبا كأس سنيدة مع مرش. وغنبقى نحرك مزيان. غنبقى على هاد الطريقة حتى كيندمجوا ليا المكونات. انا البنات راه ما استعملت لا طراب لا والو، راه كنستعمل غير هذا. غتبقاو تشوفوني ديما كنستعملو طراب. انا كنستعملو الا كنت دايره كريم فريش ولا كريم شونتيي بحال هكا باغا نطلعو. مي دابا كنفضل اني نستعمل غير هاد الفويي. دابا غنزيد سطاشية فانيا منسمه. صافي غنبقى نطرب مزيان، غنبقى على هاد الطريقه. الان دابا غنزيد كاس الزيت مع مرش، وغادي نبقى نطرب مزيان. الان دابا زدت كاس الحليب تا هو مع مرش، وتما زدت تقريبا معلقه الحامض، قشوره الحامض محكوكين باش كتعطي فيها ديك لوغو ديال الحامض. الان دابا راه غادي نزيد تقريبا البنات الفورص راه 3 الكيسان، انا راه ديجا مغربلاه. صافي وغنبقى نحرك. تقدروا ديروا 2 كيسان ونص، تقدروا ديروا حتى 3 على حسب الدقيق اللي عندكم. انا هنايا راه درت 3. هنايا راه درت خميره. ضروري البنات انكم الخميره تغربلوها باش ما كيجوش داك الكويرات اللي كيبقاو لك في الكيك، كيبقاو بحال واحد الكويرات صغيورين. ضروري انكم تغربلوها. تقريبا هنايا انا راه درت 2 خميرات الحلوى في 3 الكيسان ديال الفوز. صافي دابا غنبقى نحرك، غنبقى على هاد الطريقه تنكمل. هنايا راه غنزيد الفرص اللي بقى. صافي وغادي نبقى نحرك حتى يندمجوا ليا المكونات. حتى يندمجوا كلشي. بالنسبه للبنات راه كتجي زوينه بلوكو ديال الحامض، راه كتجي رائعه. صافي دابا ولات هي هذيك.
صافي هنايا البنات انا المول راه ديجا دهنتو بشويه الزبده والفورص، واخا جديد ومع ذلك انني دهنتو بشويه الزبده والفورص. صافي الان دابا غادي نخويها في القالب. والبنات ديما نحاولوا انكم الكيكه ديما انكم تضربوها مزيان باش كيخرج داك الهواء اللي فيها وكتجي مقاده. هانتوما بعد ما طابت بحال اللي كطيبوا كيكه العاديه كتشعلوا ليها لتحت عاد كتشعلوا الفوق. هنايا راه انا كنديرها باش نسقيها بشويه الليمون. بالنسبه لبنات الليمون راه درت السيرو. انكم ديما ملي تكون الكيك سخونه حاولوا انه ديروه هو البارد بارد عفوا، ملي تكون هي بارده حاولوا انكم هو يكون سخون السيرو العكس باش كتشرب. صافي دابا غنسقيها مزيان. المهم انا من خلال داكشي اللي كنعرف راه كنبارطاجيه معاكم. صافي هنايا غنبقى نسقيها مزيان باش كيجي فيه هذاك لوكو ديال الليمون والحامض كيجي رائع. صافي دابا غنبقى نكمل على هاد الطريقه. هنايا البنات راه غندير الطبقه ديال كريم باتيسير او مايزينا اللي عندكم ماشي مشكل. هنايا راه درت انا 3 المعالق سنيده. درت هنايا 2 معالق ديال مايزينا 3 عفوا. بالنسبه للبنات تقدروا ديروا كريم باتيسير اللي عندكم متوفر، ماشي ضروري ديروا مايزينا. تما راه درت 3 المعالق ديال مايزينا. هنايا راه غندير فلون ديال الفاني. كتجي رائعه البنات، كنتمنىكم تجربوها، راه كتجي زوينه ومكونات اقتصاديه ماشي شي حاجه اللي غاليه بزاف. صافي هنايا غنبقى نحرك. تما البنات انا زدت تقريبا 2 كؤوس ديال العنبه ديال الحليب. ما ديروش نص لتر الحليب كله لان غتجيكم كثيره وغادي غير تبقى 2 كؤوس بالعبار ديال العنبه. صافي هنايا راه درتو على نار مهيله حتى كيختار او يعقد. وديما تكون النار مهيله وتبقاو تحركوا، ما تحيدوش يديكم من التحراك. كما قلت لكم بالنسبه لاصوص بيتشاميل او كريم باتيسير او مايسينا اي حاجه ضروري خاصكم تبقاو تحركوا على نار مهيله. صافي هنايا نكمل بهذه الطريقه، راه بقى نحرك. كما كتشوفوا دابا الان بعد ما عقدت ليا انا خويتها. ما تخلوهاش تبرد هذيك الساعه. اين فوا طيب صافي تخويوها تعقد تخويوها فوق الكيك. صافي دابا غادي نقادها باش تجي متساويه. هنايا البنات انا راه كان عندي غير الكيوي والفريز
هو اللي كان متواجد عندي، راه زوقت بيه ودرت شويه ناباج باش يجي بريون. تقدروا ديروا اي ديسير اللي بغيتو نتوما، ماشي بالضروري. تقدروا ديروا اي حاجه متواجده عندكم. انا راه دهنت غير بالناباج باش تجي بريون من الفوق. تقدروا ديروا الليمون، تقدروا ديروا تفاح، اي حاجه عندكم متوفره. صافي نكمل على هاد الطريقه. انا كتعجبني هذيك البغيون فوق الديسير، كتجي زوينه فوق، كتبان بغيون. غنبقى على هاد الطريقه حتى غنكمل. ما تنساوش ديروا ابوني سبسكرايب باش يوصلكم كل جديد. انايا راه هانتوما بعد ما درت 3 تسويف 3 تبردات، راه هاد الساعه خرجتها صافي. وكان عندي واحد الليمون صافي طحنته، هو واحد المون كان عندي في كونجيلاتور. وها هي الكيك ديالنا كي جا. كنتمنى تجربوه وما تنساوش لي لايك باش تشجعوني، والى فيديو اخر ان شاء الله.